السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ريزومي الفيزيولوجي الفيجيتال في لا بارتي الاولى اللي كتهتم بريلاسيون بين لا بلانت و لو اللي هي نوتريسيون هيدريك ديال لا بلانت. في الشابيتر نيميرو 0 غنشوفوا لي بروبريتي دو لو اي لي نوسيون دو بوتنسييل هيدريك. اول حاجه غادي نشوفوها هي كيلكو جينيراليتي على هاد الغولاسيون. عندنا اول حاجه لو كونستيتوي en général entre 70 à 95% de la masse de tissus végétaux. يعني لو هو عنصر اساسي ومهم بالنسبه لي فيجيتو بحالنا بحالهم بحال les autres animaux. ثاني حاجة pendant la photosynthèse active les plantes ouvrent leurs stomate pour absorber le CO2 en même temps perdant de l'eau. في la photosynthèse active les plantes كيحتاجوا انهم يفتحوا لي ستوما ديالهم باش يفيكسيو باش يابسوربيو لو CO2. اثناء هاد العمليه هادي كيف ما كنعرفوا لي بلانت كياخذوا لو CO2 و كيعطيونا O2 بلس لاش دوزو. يعني في نفس الوقت فاش كتاخذ CO2 كيوقع عندها بيرد دو لو، يعني كتفقد الماء اللي عندها. ثالث حاجة les plantes doivent en permanence observer et perdre de l'eau. يعني في نفس الوقت اللي كتاخد اللي كتابسوربي لو باغ لي راسين كتفقدو عن طريق لا photosynthèse. La transpiration sert à dissiper la chaleur générée par les rayons du soleil et l'activité catabolique. Transpiration كتمكن la plante من أنها تخلص من هذيك لا chaleur اللي كتنتج على les rayons du soleil يعني أشعة الشمس و l'activité catabolique. Le flux d'eau absorbé par les racines permet de transporter les minéraux dissoutes. يعني الامتصاص ديال لو par les racines البلانت كيمكنها من انها في نفس الوقت ترانسبورتي لي مينيرو اللي مذابين في هاد لو باش اللي كتحتاج في الديفلوبمون ديالها. دابا غادي ندوزو لا ستركتور و اي بروبريتي دو لو. بالنسبه له هو ان اكسيلون سولفون، يعني هو مذيب جيد كيذوب لنا اغلب المذيبات المذابات facilement à transporter à travers la plante. التنقل ديالو في لا بلانت سهل، يعني كيتنقل لا بلانت بسهوله. عنده une structure polaire، يعني عنده structure polaire يعني عنده قطبيه، قطب سالب وقطب موجب. عنده des liaisons électrostatiques faibles entre les molécules d'H2O اللي هما les liaisons hydrogéniques. هاد les liaisons hydrogéniques شنو الدور ديالهم؟ diminue l'interaction électrostatique entre
لي سبستانس شارجي، يعني هو كينقص لينا من هذيك الانتراكسيون الكتروستاتيك بين H2O و لي زيون، بين H2O و لي زوتر H2O، بين H2O و لي موليكول الاخرى. وهادشي اش كينتج عليه واحد لوغمونطاسيون ديال سوليبيليتي، يعني كتولي قدرة الذوبانية ديالهم كبيرة، يعني كيسهل على لي موليكول الاخرين انهم يذوبوا في هاد الفلو. دابا غندوزو لي بروبريتي تيرميك. عندنا la chaleur spécifique élevée. La chaleur spécifique élevée, c'est la quantité d'énergie thermique qu'il faut fournir à une masse d'eau pour élever sa température de 1 Celsius degré. L'H2O est très difficile à chauffer par rapport à d'autres liquides. La chaleur spécifique élevée هي l'énergie اللي كنحتاجو، l'énergie يعني الطاقة الحرارية اللي كنحتاجوها باش نرفعو درجة الحرارة ديال واحد لا كونتيتي ديال واحد لا ماس ديالو بدرجة واحدة سيليسيوس. ولو بين لي ليكيد اللي صعيب انك ترفع درجة الحرارة ديالهم، يعني من بين اصعب لي ليكيد اللي كتحتاج لطاقة كبيرة باش ترفع درجة الحرارة ديال اون ماس ديالو. D'abord, غادي ندوزو la chaleur latente d'évaporation. La chaleur latente de vaporisation, c'est la chaleur nécessaire pour transformer une masse d'eau bouillant en vapeur sans changement de température. يعني هي الطاقة اللي كنحتاجوها باش نحولو H2O من ليطا ليكيد ليطا فابور بلا ما نرفعو درجة الحرارة ديالو. يعني بالنسبة مثلا بوغلو في 25 دوغري سيليسيوس كنحتاجو 44 كيلو جول بار مول باش نحولو للفابور بلا ما نحتاجو اننا نشونجيو لا تمبيراتور ديالو. بالنسبة لي بروبريتي دو كويزيون اي d'adhésion، عندنا la force de cohésion, c'est l'ensemble des liaisons que font les molécules d'eau entre elles. يعني هي لي ليزون اللي كتخلي لنا لي موليكول ديال H2O مع مجموعة من بعضياتها، يعني متلاصقة، ما كتخليش يكون متشتت وانما كتكون متلاصقة. يعني هي هاد لا فورس ديال الكويزيون هي اللي كتخلي لنا لي موليكول دولو مع بعضياتها مجتمعة من بعضياتها. عندنا la force d'adhésion, c'est une force due à l'attraction des molécules d'eau par une surface solide بحال الباروا végétale. Les forces d'adhésion et de cohésion sont responsables de phénomènes de capillarité، يعني هما اللي مسؤولين على الكابيلاريتي. دابا غادي ندوزو البوتنسيال شيميك دو لو. عندنا في البوتنسيال شيميك دو لو
هي نفسها potentiel hydrique et c'est une énergie qui permet les molécules de se déplacer. يعني هي l'énergie اللي كتمكن les molécules ديالو من déplacement influencée par les facteurs suivants. كتأثر لنا بثلاثة les facteurs اللي هما la concentration, la pression hydrostatique اللي هو pression de turgescence ou la gravité. هادو هما لي فاكتور اللي كيأثروا لينا على البوتنسيال شيميك او لا بوتنسيال هيدريك. عندنا هنا اون غولاسيون باش كنحسبو بوتنسيال هيدريك كنرمزو ليها بهاد الشكل هذا، كتساوي لينا بوتنسيال سولوتي اللي هي بوتنسيال اوزموتيك اللي هي عندها relation de concentration plus la pression hydrostatique اللي هو pression de turgescence plus potentiel ou la composante gravitationnelle اللي عندها relation بلا gravité وكتكون négligée par rapport les deux potentiels. يعني غالبا كنعتبرو رولاسيون غير بهاد الشكل هذا، يعني بوتنسيال هيدريك كتساوي لنا بوتنسيال اوزموتيك بلس بريسيون هيدروستاتيك. دابا غادي ندوزو لا دوزيام بوين، l'eau dans le sol. La tenue en eau et le flux de l'eau dans les sols dépend du type de sol et sa structure. Par exemple, on a deux types de sol, deux types différents de sol. بالنسبة للسول sableux, كتكون عندنا des grands espaces entre les particules. يعني sableux يعني بحال الرملة، كيكون عندنا دي غروند اسباس بين لي بارتيكول، يعني كيكون عندنا اسباس كبير. لو ا توندونس ا دريني فاسيلمون، يعني لو كيدوز بسهوله بين لي بارتيكول ديال هاد السول. بالنسبه للسول ارجيلوز عندنا لي اسباس سون suffisamment petites pour que l'eau ne puisse circuler librement entre eux. يعني في السول ارجيلو لو ما كيقدرش يدوز بسهوله بين لي بارتيكول دو سول. يعني هنايا كيقدر في السول سابلوز كتكون لا سيركولاسيون ديال لو اسهل من في لو سول ارجيلوز. D'abord, la capacité au champ. La capacité au champ, c'est la capacité totale d'un sol à retenir de l'eau. يعني كتكون عندنا واحد التربة اللي كتاخد الاحتياج ديالها من لو، وكتكون لا كاباسيتي او شون يعني القدرة ديالها على الاحتفاظ بكمية زايدة ديال لو فوق الكمية اللي هي محتاجاها. Les sols argileux ont une capacité au champ élevée, tandis que les sols sableux ont une petite capacité à retenir. بالنسبة لي sols argileux عندهم capacité au champ élevée. العكس ديال لي sols sableux اللي عندهم فيبل كاباسيتي باش يحتفظوا بالماء. كما كتعرفوا الرمل مكيقدرش يحتفظ بالماء، دغيا كيدوز منه، ما عندوش واحد لا كاباسيتي باش يحتفظ بكميه زايده ديال الماء. دابا غادي ندوزو البوتنسيال هيدريك دو سول. لو بوتنسيال هيدريك دو سول
هي البوتنسيال اوزموتيك بلس البوتنسيال هيدروستاتيك. البوتنسيال اوزموتيك كتكون نيغلاجابل، جينيرالمون كتكون نيغليجابل حيتاش الكونسونطراسيون ديال لي سوليدسيف في لو سول سون تري فيبل، الا بالنسبه للتربه اللي كتكون فيها لاسيل بنسبه مرتفعه، كتكون فيها ملح بزاف، ديك الساعه تكون عندنا واحد بوتنسيال اوزموتيك شويه مرتفع ما بيهاش. اما بالبوتنسيال هيدروستاتيك عندنا دو كا، يا اما بالنسبه للسول اوميد او لا بالنسبه للسول اللي ديسيش. في لي سول اوميد عندنا البوتنسيال هيدريك تري بروش، عندنا البوتنسيال هيدروستاتيك تري بروش دو زيرو، يعني كتكون قريبه من الصفر، تقدر تكون تحت من الصفر بواحد شويه، المهم كتكون قريبه للصفر. بالنسبه لي سول سو ديسيش كتكون عندنا البوتنسيال هيدروستاتيك ديميني، يعني صغيره بزاف، وغالب اي بو devenir نيجاتيف، يعني كتكون نيجاتيف كتر من هادي، كتكون نيجاتيف تري نيجاتيف. دابا غادي ندوزو الكوندكتيفيتي hydraulique دو سول، اللي هي la mesure de la facilité de déplacement de l'eau à travers le sol، يعني هي الدراسة ديال القدرة ديال الماء على انه يديبلاصا في لو سول، لي او تيب دو سول اي سا تونور او نو، مرتبطة لينا بالتيب ديال لو سول وبلا تونور ديالو، لا تونور او نو. دابا غادي ندوزو l'équilibre hydrique de la plante. Si la plante est dans un état de stress hydrique، يعني فاش كتكون عندنا لا بلانت محتاجه، يعني عندها افتقار للماء، كتوقع واحد لينيباسيون دو ديفيزيون سيلولير، يعني كتوقف الديفيزيون سيلولير، بدورو كيوقف لينا لا سينتيز دي بروتيين اي ديال اي باروا تا هو انيبي، كتوقع لينا واحد لاكومولاسيون دو سوليتي، تراكم ديال لي سوليتي، وبالتالي كتوقع فيرميتور دي ستومات، ومنها كتوقع لينيبيسيون دو لا فوتوسينتيز، كتوقف لا فوتوسينتيز، حيتاش كما كنعرفوا في لا فوتوسينتيز لي بلانت كيفقدوا لاش دوزون، كياخدوا السي او 2 وكيعطيونا او 2 بلس اش دوزون، يعني كتفقد كل ما دارت لا فوتوسينتيز كل ما فقدات لاش دوزون، وبالتالي هي كيخصها توقف لا فوتوسينتيز، كدوز من هاد لي زيتاب باش توقف لا فوتوسينتيز ديالها. هادشي اللي كاين عندنا في لا شابيتر 0. دابا غادي ندوزو للشابيتر نيميرو 1، l'absorption et transport de l'eau. أول حاجة غادي نشوفوها l'absorption de l'eau par les racines. عندنا les poils absorbants augmentent la surface d'échange، تيكون عندنا لي راسين على هاد الشكل هذا، يكونوا فيهم دي بوال، كنقولوا لهم لي بوال ابسوربون، هما كي اوغمونطيو لينا لا سورفاس ديال لابسوربونس دو لو، يعني augmente la surface d'échange ديال لاج دوزو les minéraux. L'absorption de l'eau de sol est effectuée par le prolongement des cellules épidermiques
de la partie apicale des racines. Poils absorbants. Il y a les poils absorbants هما اللي كيمكنونا من l'absorption de l'eau du sol. La quantité de l'eau qui passe par la diffusion simple et négligeable de vents cils qui traversent les aquaporines. La quantité de l'eau les dose la plante par diffusion simple كتكون قليلة بزاف مقارنة مع la quantité اللي كدوز à travers les aquaporines. Les aquaporines هما des protéines transmembranaires ne laissent pas que de l'eau يعني مكتخلي حتى شي حاجة تدوز من غير l'H2O. دابا غادي ندوزو لي فوا اللي كتمكن l'H2O باش le transporter par traverse la plante. عندنا اول واحد هو l'apoplasmique، عندنا ثاني واحد هو transmembranaire، وعندنا اخر واحد simple plasmique. On distingue 3 voies dans lesquelles l'eau peut circuler. يعني عندنا ثلاثة لي فوا اللي يمكن l'H2O يستعمل باش يتنقل في لا بلانت. في لا فوا apoplasmique عندنا déplacement هو c'est un déplacement de l'eau à travers les parois cellulaires sans avoir à travers les membranes cytoplasmiques. يعني l'écoulement ديالو كيكون غير في parois cellulaires ما كيدوش من الممبران cytoplasmique. عندنا في le voie transmembranaire l'eau pénètre dans une cellule et sort de l'autre côté du cellule et pénètre dans la prochaine cellule ainsi de suite. يعني كتكون عندنا واحد لا سيلول كيدخلو من هاد الجهه كيخرج من هنا وكيدخل عاوتاني في لا سيلول الاخرى وكيخرج منها في الجهه الاخرى بحال هكا حتى الاخر. عندنا في symplasmique في الوا symplasmique si le passage d'eau d'une cellule à la cellule voisine par les plasmodismes. يعني كيتحول من سيلول لسيلول اللي حداها من خلال البلازموديزم، وهاد البلازموديزم هو واحد باغوا كومون بين لي سيلول. ودابا غادي ندوزو لا بوسي racinaire. Si on coupe un arbre au ras du sol, on a un liquide qui s'écoule de la section. C'est ce qu'on appelle بوسي racinaire. فاش كتكون عندنا مثلا شي نبتة كنقصوها كيبان لينا واحد ليكيد سميتو هذيك لا سيكسيون اللي قطعنا كيبان لينا طلع واحد سميتو واحد ليكيد. هذاك لو ليكيد كيطلع بسبب واحد البريسيون بوزيتيف كيكون عند لي راسين او نيفو دي راسين ولا واحد لا فورس نيجاتيف كتكون في الفوق ديال لا بلانت. ولكن بما اننا قصيناها او غا دو سول يعني هذاك البريسيون اللي كاين داك البريسيون بوزيتيف اللي كاين عند لي راسين هو اللي خلى داك لو ليكيد يطلع لينا للفوق لهاديك لا سيكسيون، وهذه اللي كتسمى بلا بوسي راسينير. عندنا لا فينومين دو غوتاسيون
phénomène de gotthation. Lorsque l'atmosphère est saturée en eau, la transpiration n'est plus possible. L'eau sort de plantes sous forme liquide. فاش l'atmosphère يعني كتوقع la transpiration les plantes كيبقاو يديروا la transpiration ولكن كتوصل لواحد لو بوين اللي كيولي فيها l'atmosphère ساتوري يعني ميمكنش كيولي ساتوري H2O يعني ميمكنش دير ميمكنش ليها دير transpiration مازال فهاد الحالة داك H2O اللي كاين في لي بلون كيخرج على شكل ان ليكيد يعني كيخرج على شكل قطرات تاع الماء هذه اللي كتسمى لا غوتاسيون. دابا غادي ندوزو لا دوزيام بوين transport de l'eau à travers le xylème. Le xylème est constitué plus de 99,5% de chemin parcouru par l'eau à travers le plan. يعني الجزيلم كيمثلنا 99% فاصلة 5 ديال لو شومان اللي كيدوز منو لاش دوزون في لا بلانت باش يديبلاصا في لا بلانت. دابا غادي ندوزو l'histologie des tissus xylémiques. Les cellules de xylème ont une structure particulière et sont entièrement vidées et gardent que leurs parois de nature pectocellulosique. تيكون عندنا دي سيلول نورمال يعني بروتوكسيليم كتوقع ليهم ماتوراسيون وكيعطيونا دي سيلول فيدي اللي هما كزيليم. Au niveau du xylème, on distingue deux types des éléments conducteurs. يعني عندنا جوج لي زيليمون اللي كيديروا لنا كينقلوا لنا لاش دوزو. عندنا لي تراكييد وعندنا لي فيسو. عندنا لي سيلول xylémiques se superposant forment ainsi deux tubes creux. يعني كيكونوا لنا دي توب كروز هما الناس كيدوز لاش دوزو كيكونوا تكون عندهم واحد لا ريزيستانس فيبل يعني لا ريزيستانس فيبل يعني كيكون الموفمون ديالو ترونسبور ديالو كيكون تيكون بلو فاسيل. D'abord, nous la théorie de cohésion, tension et transport de l'eau dans le xylème. La circulation de la brute au niveau de plantes, de racines jusqu'à l'atmosphère, est possible grâce à la capillarité et la tension au niveau des feuilles. La circulation de l'acide brut من les racines حتى l'atmosphère au niveau des feuilles تتكون ممكنة عندنا بفضل la capillarité و tension اللي كيكون عندنا au niveau des feuilles. وهذه هي la théorie de cohésion tension. La capillarité résulte des forces de tension, cohésion et adhésion. La capillarité كتكون عندنا بفضل التونسيون اللي عندنا و les forces de cohésion et d'adhésion
اللي هضرنا عليهم في الاول وشرحنا شنو هما. بالنسبه لهاد لو طونسيون او نيفو دو فوي جينيري بار لا ترانسبيراسيون، كينتج لينا اثناء لوبيراسيون ديال ترانسبيراسيون. فاش لي فوي كيكونوا كيديروا ترانسبيراسيون كياخدوا O2 كياخدوا CO2 كيعطيو H2O plus O2 ينتج لينا واحد الطونسيون او نيفو دو فوي اللي كيكون تا هو داخل مع لي فورس اللي كيعطيونا الكابيلاريتي. دابا غادي ندوزو لي بروبليماتيك de transport de l'eau dans l'oxylème. عندنا transpiration فاش كتكون عندنا كبر من l'absorption، يعني فاش كتوقع transpiration كنعرفو ان اثناء pendant la transpiration la plante perd de l'eau. وعندنا في l'absorption كتكون عندنا absorption دولو، يعني هنا كتاخد H2O هنا كتفقدو. فاش كتكون عندنا transpiration كبر من l'absorption اش كيوقع؟ كتوقع ديفيسيتي هيدريك، يعني كيولي عند لا بلونط واحد الافتقار ديال الماء، نقص في الماء. فهاد لا ديفيسيتي هيدريك كتعطينا واحد لا فينومين اللي كنسميوها فينومين دومبولي او لا فينومين ديال لا كافيتاسيون. هاد لا كافيتاسيون ولا هاد لي زومبولي شنو هما؟ لي زومبولي هما هي pénétration du bulle d'air au sein du vaisseau conducteur، يعني واحد الفقاعات ديال الغاز كتجي من لير كتوقف لينا في لي فيسو كوندكتور. فاش كتوقف لينا في لي فيسو كوندكتور كتحبس ترانسبور ديال H2O، يعني لي موليكول H2O ما كيقدروش يدوزو فاسيلمون من هاد لي فيسو. وهادي من بين لي بروبليماتيك اللي كيتوقع في الترانسبور H2O dans l'oxylème. D'abord غادي ندوزو la transpiration aimantée de la cive brute dans l'oxylème. La transpiration est le moteur de l'absorption. كنعرفو ان في transpiration كتكون واحد كيكون عندنا لو بيرت H2O بالنسبه للبلانت، يعني كتفقد H2O، وباش تعود H2O اللي فقدت كيخصها دير لابسوربسيون. بالتالي الترانسبيراسيون هي المحرك ديال لابسوربسيون. بالنسبه لو موفمون دو لو de la feuille vers l'atmosphère. L'eau s'échappe. Des feuilles se forment vapeur à travers les stomates. يعني هاد لو كيمشي لي فeuilles على شكل vapeur من خلال les ouvertures و les pores stomatiques، يعني دوك الثغرات والفتحات اللي كاينين في الستوما. Pour que l'eau s'échappe, il faut que le potentiel hydrique de l'atmosphère soit plus bas que celui des feuilles. يعني باش يوقع باش l'eau s'échappe من les feuilles خص تكون عندنا البوتنسيال هيدريك اتموسفيريك صغر من
potentiel hydrique اللي عندنا في لي فوي. عندنا transpiration. La transpiration est conditionnée par l'ouverture des stomates. يعني سميتو l'ouverture ديال les stomates qui favorise لينا la transpiration اللي كينتج عليها واحد لا ريزيستانس ستوماتيك. عندنا لو فون اكسيليري لا ترانسبيراسيون، يعني فاش كيكون لو فون كتكون عندنا ترانسبيراسيون كتر، يعني كيسرعها. حيت مثلا كيكون عندنا لو فون، يكون عندنا مثلا واحد ليغ اتموسفيريك مثلا هنا، الا بقات كتوقع ترانسبيراسيون غادي يبقى يولي عندنا الفابور داش 2 الا ما كانش لو فون هاد ليغ هذا غيولي ساتوري، بالتالي ما غادي توقف لا ترانسبيراسيون. اما الا كان لو فون فغادي يبقى يتبدل لينا هاد ليغ اللي عندنا هنا، وبالتالي غادي تبقى عندنا ترانسبيراسيون مستمره. دابا غادي ندوزو لا ريغولاسيون ستوماتيك، transpiration et photosynthèse. Chez les végétaux, l'épiderme des feuilles possède des ouvertures particulières appelées stomates. Les végétaux des ouvertures يعني واحد الفتحات اللي سميتهم les stomates. هاد les stomates constitués de 2 cellules de garde مكونين لينا من 2 cellules de garde liées par leur extrémité، يعني مجموعين مع بعضياتهم في واحد الجهة، et d'une ouverture وواحد الفتحة في الجهة الأخرى اللي هاد l'ouverture سميتها ostiole. Rôle de stomate. Le rôle de stomate, ces dernières est pour l'entrée et la sortie des gaz, tels que le CO2, O2, l'H2O. هذا هو الدور ديالها، هي تدخل وتخرج لي غاز. Présence chez toutes les plantes vasculaires، يعني كاين عند كاع لي plantes vasculaires. Présente une grande variété morphologique، يعني في لا مورفولوجي ديالها كنلقاو مختلفين على بعضياتهم. مثلا عندنا une forme d'altère، وعندنا une forme de réniforme. عندنا واحد لا فورم ديال d'altère، وعندنا فورم اخرى réniforme، يعني على شكل لي غين. Les parois des cellules de garde n'est pas uniforme، يعني ما عندهمش نفس la forme. Un côté mince، واحد لا côté منو mince، un côté plus épais de côté de l'ostiole. الجهة اللي كاينة في l'ouverture ديال l'ostiole plus épais que l'autre côté اللي هي mince. هيا عندنا هنايا دو مورفولوجي، يعني اللي مهمين بزاف هما الفورم d'altère والفورم ديال لي غينيفورم. عندنا لي باروا ديال هاد السيلول دو غارد
ما عندهمش نفس لا فورم، ني با يونيفورم. كاينه واحد لا كوتي مانس ولا كوتي اللي كاينه في جهه لوستيول بلو ايبي. هنا عندنا واحد ستومات، هادي كامله ستومات. هادو هما لي سيلول دو غارد، هاهي الاولى وهاهي الثانيه. عندنا الكوتي اللي كاينه لداخل، باغو من الداخل بلو ايبي كو هنا. هيا لوستيول عندنا دوكا. عندنا دوكا، عندنا يا اما في الحاله ديال لوبسكوريتي يعني لابسونس دو لا لوميير كيخرجوا سميتو لي زيون ولي ولو لاش دو زون. كيتجمعوا هاد لي زوفرتور اللي كانت عندنا. هذيك لوفر اللي كانت عندنا هنايا ما بقاتش، لوفرتور اللي كانت عندنا هنا ما بقاتش، تسدات. هنا في بريزونس دو لا لوميير عندنا اوفرتور تفتحات كتر. عندنا لي زيون كيدخلوا، لاش دو زو كيدخل، كيتوقع عندنا واحد تورجيسونس يعني كيتنفخوا لينا هاد لي دو سيلول دو غارد. كتولي عندنا هاد لوفرتور مفتوحه مزيان. دابا غادي نشوفو لا ريغولاسيون ستوماتيك. plante dans un état de stress hydrique. يعني فاش كتكون عندنا البلانت فواحد ليطا دو ستريس هيدريك يعني عندها ديفيسيت هيدريك يعني افتقار لاش دوزون، يعني محتاجه لاش دوزون. شنو كتعطينا شنو كدير لي غاسين augmenter la synthèse de l'acide abscisique. L'acide abscisique, c'est un hormone végétal qui provoque la fermeture des stomates en réduisant la turgescence des cellules de garde. هاد الهرمون كيحفز لينا الفيرميتور ديال الاستوما من خلال انه بحال كيحاول يحيد لينا ديك التورجيسونس ديال لي سيلول دو غارد. هاد لوغمونطاسيون كتوقع لينا لا سينتيز ديال هاد لاسيد ابسيسيك. Après, كتوقع la fixation ديالو sur les récepteurs spécifiques des cellules sur les récepteurs spécifiques des cellules de garde. هاد fixation كتسبب لنا فواحد l'augmentation de la concentration interne en Ca2+. هاد l'augmentation ديال الكونسنتراسيون ديال هاد ليون كتسبب لينا في لوفرتور ديال لي كانو ممبرانير. بدورها كتدخل l'entrée des ions Ca2+, activant les protéines kinase. فاش كيوقعوا لينا هاد لوفرتور ديال هاد لي كانو ممبرانير، هاد لي زيون كيدخلوا كياكتيفيو لينا لي بروتيين كيناس. هاد لي بروتيين كيناس بدورهم كيتسبوا لنا في لوفرتور ديال لي كانو ايونيك. فاش هما كيفتحوا لينا هاد لي كانو ايونيك كيخرجوا les ions Cl- sortis de là des ions Cl- et de malate. هاد لا sortie ديال هاد les ions ديال Cl- و المالات كتسبب لنا فواحد لا ديبولاريزاسيون
de membrane اللي كينتج عليه ان اوفرتور دي كانون بوتاسيوم سورتون، يعني كيخرجوا لنا هاد اللي كيتفتحوا لي كانون بوتاسيوم وكيخرجوا، ومن بعد هادشي كيتسبب لينا في لا سورتي داش دو زون، يعني لا سورتي دو. هاد لا سورتي ديال لون امتى كتحقق لينا؟ الا كانت عندنا البوتنسيال هيدريك انترن كبر من البوتنسيال هيدريك اكسترن. وحنا باش نرفعوا البوتنسيال هيدريك انترن كان خصنا نخفضوا الكونسونطراسيون ديال هاد لي زيون. هادشي علاش هادشي علاش تنتج هاد لاسيد ابسيسيك اللي فتح لينا لي كانون باش يخرجوا هاد لي زيون. هاد لا سورتي ديالو كينتج عليه واحد الفورميتور ديال اللوبس، واحد الفورميتور دوستيول. هاد احنا علاش بغينا هاد الفورميتور ديال اللوستيول؟ pour empêcher le perte d'H2O par les stomates. هنا les cellules de garde est toujours accompagnée d'une paire de cellules épidermiques, les subsidiaires. يعني هاد لي سيلول دو غارد ديما كيكونوا معاهم واحد البير ديال لي سيلول ابيديرميك اللي سميتهم سوبسيديير. هاد لي سوبسيديير الى هما لي سيلول دو غارد و لي سيلول سوبسيديير كيعطيونا كومبلكس ستوماتيك. عندنا هنايا البريسيون تورجيسونس اوغمونت. الا كانت كل ما الا كان عندنا البريسيون تورجيسونس مرتفع، لي سيلول دو غارد اوفر كيتفتحوا لينا لي سيلول دو غارد. الا كان عندنا هنايا لا لوميير اي لو سينيال كي déclenche une série de réponses pour ouvrir les pores stomatiques. La lumière هي واحد السينيال بحال كيعطي واحد التنبيه لي ستومات باش تفتح لي بور ستوماتيك ديالها. دابا غادي ندوزو لي نوسيون دو taux de transpiration et déficience d'utilisation d'eau. عندنا le taux de transpiration, c'est le nombre de molécules d'eau perdues par la fixation d'une molécule de CO2. يعني le taux de transpiration هي nombre ديال لي موليكول d'H2O اللي كتفقدهم لا بلونت باش تفيكسي اون موليكول ديال CO2. efficience d'utilisation d'H2O هي le rendement ديال لي CO2 fixé par unité d'H2O par unité de l'eau. Plus le taux de transpiration est rapide et faible, plus la plante est bien adaptée au déficit hydrique. كل ما كان le taux de transpiration faible كل ما كانت لا بلانت كتادابتا في الاماكن التربه الجافه
كل ما كانت كتصبر على الجفاف كتر. غادي ندوزو دابا لا troisième point la réponse des stomates à la lumière bleue. بعد ما كتعرضوا لي ستومات لا lumière bleue كنلاحظوا واحد l'accumulation des protons H+ dans le membrane des cellules de garde. يعني كيوقع لينا تراكم ديال هاد لي بروتون H+ في الممبران ديال هاد لي سيلول اللي كتنتج عليه واحد ديبولاريزاسيون دو لا ممبران. هاد لا ديبولاريزاسيون كتسبب لينا واحد في لاباريسيون دان كورون الكتريك. يعني كيظهر عندنا واحد الكورون الكتريك اللي كيسبب لينا حتى هو الدور ديالو لوفرتور ديال لي كانون بوتاسيوم. ملي كيتفتحوا لينا لي كانون دو بوتاسيوم لونطري دو بوتاسيوم اي كلور يعني كيدخلوا لينا هاد لي زيون لي سيلول دو غارد اللي كينتج عليه اون بيس دو بوتونسييل هيدريك. يعني كتنقص عندنا البوتونسييل هيدريك انترن في هاد لي سيلول دو غارد. لونطري من بعد منو كتوقع لونطري دو لو دون لي سيلول دو غارد اللي كينتج عليه حتى هو بالدور ديالو تورجيسونس ديال هاد لي سيلول. حنا كنعرفوا ان من بعد لا تورجيسونس ديال هاد لي سيلول كتوقع لوفرتور ديال لي ستومات. يعني اكس ديالكشي الاكس ديال لا ريغولاسيون ستوماتيك. دابا غادي نشوفو لي caractéristiques de la réponse de la lumière à la lumière. عندنا une persistance de la réponse après que le signal lumière ait été atteint. Un temps de latente important d'environ 25 secondes séparait le début du signal lumineux et l'apparition de la réponse. يعني كيكون عندنا واحد لو طون دو لاتونس، يعني واحد الفرق ديال الوقت بين الديبو ديال السينيال لوميو من بعد ما كنعرضوهم لا لوميير وبين لاباريسيون دو لا ريبونس وبين الظهور ديال الاستجابه ديال هاد لي ستومات لهاد لا لوميير. تكون تقريبا شي 25 سكوند بحال هكاك. هادشي اللي عندنا في الشابيتر 1. اللي في شابيتر 1 اللي شفنا فيه l'absorption au transport et transport de l'eau.